أنا تكلمت، أنا تكلمت، الفرات تكلم، فهوايه ما إن أراد التقدم، وله الرزايا إن تسابق زحفها، أفنيت عمري كي يعز ويسلم، جهزت قوسي والحصان دعوته، وسننت سيفي والسنان الأقوم، ونضوت عني كل ناعم ملبس، ورميت عني من هموم الأقدم، وزررت درعي طالبا من والدي دعواتي، لو قام ليلا مظلما، والأهل أودعت الإله ضمانهم، والدار والأمة الحنون مقدمة، ونويت أسري كي أصد مصيبة باتت تعد من الحوالك جثما، لا مستراح اليوم فيما يقتضي مني انتباها، لو أباري مرغما سأهز من عرش الطغاة ركائزا أجري دمائي، لو بداري أجرما. قد زاد من صهيون فرط عداوة تثري جراحا مترعات بالدماء، يبني كما يبغي وما من رادع، لكنه في ذاك زاد توهما. لم يختبر روح العروبة مرة إن فارت التنور وهجا مغرما، فالأرض من دون السلاح مشاعة، والبيت يوهى لو تخلف من رمى. إنا جنود الحق في صدر الوغى، نفديه بيتا قد تسامق معلما، نادى صلاح الدين ويك مروءتي إن لم تصوني مسجدا ومحرما، وأنا ألبي ما استطعت نداءه، وأهب عزما لن يكل ويهرما، أقسمت أني لا أفارق صارمي، أحمي بلادي كل شبر والسماء، وأزيح عن أرضي دواهي غاصب يبغي الأذى للساكنين وللحمى، لأعيد للأقصى نظارة عصره، وليبقين الدهر صرحا مكرما، وليبقين الدهر صرحا مكرما.